السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناة جي اتش دي لتهكير الألعاب باستخدام برنامج شيت انجن، وإن شاء الله هنتكلم في الحلقة دي عن الدايسكت داتا اند ستراكشر. الدايسكت داتا اند ستراكشر حاجة موجودة في الشيت انجن، خاصية جميلة جدا جدا. هنطبق عليها مثال في لعبة جنرال زيرو اور. المثال ده هنطبقه على البروموشن يعني الترقيات، ان انت لما الشريط ده بيتملي الليفل بتاع الجنرال بتاعك بيزيد، وبتقدر تستخدم طيارات تروح تضرب العدو او تعمل قصف على العدو من بعيد. الشريط ده لما بيتملي الليفل بتاعك زي ما قلنا بيزيد، وبيزيد ازاي؟ لما انت بتقتل ناس او بتدمر الدبابات بتاعة العدو بتاعك. فانا هنا اول حاجة في البداية هربط البرنامج باللعبة، وهضغط unknown initial value. انا عايز ادور على القيمة اللي بتزيد هنا. first scan 4 بايت، وانا مش عارف اذا كانت 4 بايت ولا فلوت، لكن معظم الشرايط بتكون فلوت، لكن دي لعبة قديمة فانا هجرب مع الفور بايت وهدخل على اللعبة. طبعا الدبابة لما هتتدمر الشريط ده هيزيد اهي، الشريط زاد، فانا هضغط هنا increased value. ارجع تاني، الشريط زاد فانا هضغط increased value. الشريط زاد تاني فانا هضغط increased value. في عندي هجوم من هنا اهو، increased value. طبعا في حاجات هي عمالة تتغير، فانا هضغط unchanged value. unchanged. اقلل الزوم واغير في الزوم، اتحرك عشان الغي كل العناوين المسؤولة عن الكاميرا. unchanged. معايا هنا 1400 نتيجة. استنى لما هجوم تاني يحصل عليا عشان الحاجة دي تزيد. طبعا لما ده الشريط ده بيتميلي الليفل بتاعك هنا بيزيد، وبتقدر تستخدم القصف او الطيارات دي، او انك تجيب فلوس او اي حاجة من دي. المهم يعني المثال بتاع الدايسكت داتا ان ستراكشر هنا unchanged. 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 اضغط هنا changed او increased. unchanged. وبعد كده في هجوم عليا اهو، فهنا القيمة اكيد زادت، او اتأكد تاني increased. unchanged. فهي اكيد حاجة في دول. فانا مثلا لو اخدت دول كلهم كده وعملت لهم add to address list، وقمت جاي عليهم كلهم او على نصهم، النص ده كده مثلا، وقمت ضاغط على الاولاني واي قيمة كده في النص تقريبا، الشريط ده في النص كده تقريبا، وقمت ضاغط هنا شيفت وعلى هنا، يقوم محدد لي الحاجات دي كلها، واضغط مسطرة يقوم محدد حاطط صح في علامة الاكس دي في الحاجات اللي متحددة كلها. واروح كده على اللعبة واتمنى انها ما تقفلش، ما تهنكش. او كده الشريط لو تلاحظوا عمال يزيد ويرجع تاني، يزيد ويرجع تاني. ادي الشريط اهو. يبقى اكيد في حاجة في اللي انا محددهم دول هي المسؤولة عن البروموشن اللي هنا.
وبالتالي يبقى الحاجات اللي تحت دي كلها ملهاش لازمة، فانا اضغط عليهم هنا واقول له ديليت. حلو، ابتدي ارجع تاني اشوف احدد نص الحاجات دي مثلا هنا كده، واشيل من عليهم الصح، بحيث لو القيمة اتغيرت، لو الشريط ده اتملي فعلا لما كان في حد هنا واقف الشريط زاد، يبقى كده العنوان اللي موجود المسؤول عن زيادة البروموشن في الحاجات اللي مش متحددة لأن الشريط زاد. برضه أنا عايز أتأكد، أروح أعمل كده أي هجوم أو هم يهجموا عليا أو أي حاجة. احنا عايزين ننجز. في هنا هجوم اهو، تمام. تلاقوا الشريط فعلا بيزيد، فأكيد هو مش في الحاجات اللي من اللي أنا مثبتها تحت دي. طبعا النوع ده من إن أنا بقلل النتائج ممكن يسبب لك في إن اللعبة تهنج على طول، ف تهنج وتفصل منك قصدي. فهضغط على دول كده ديليت، وهاجي هنا برضو أحدد نصهم الأولاني كده، وهضغط مسطرة واشوف ايه اللي هيحصل. يبقى في حاجة من اللي متحددين دول فعلا هي اللي مسؤولة عن زيادة البروموشن، فانا هاجي هنا مثلا واقول له دول ديليت، يبقى هي اكيد حاجة في دول. فهاجي هنا واشيل كل ده، وهاجي هنا واضغط شيفت واحدد كله، واضغط مثلا كليك يمين تشينج ريكورد، واقول له فاليو عشان اغير القيمة. ويقول لي انت عايز تغير القيمة دي لكام، فانا هقول له عايز اغير القيمة في كله ل500 مثلا، ويا رب اللعبة ما تقفلش. طيب لو انا جيت قلت له change value change record للفاليو وعملتها مثلا 200، تلاقي الشريط قل، يبقى هو فعلا في واحد فيهم متحكم في الحاجات دي. اجي هنا مثلا اعمله 500، ما اتغيرتش. اجي هنا من 500 اتغيرتش، اجي هنا 500 زادت، يبقى هو ده المسؤول. يبقى انا هاجي على ده وده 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 واعمل لهم ديليت، وده اللي معايا. فانا هاجي على ده واثبته كده واشوف ايه اللي هيحصل. عامة هو فانا هرجع به تاني كده ل200، واقول له find out what writes to this address. اما دي تموت اتكتبت هنا ادي التعليمة اللي بتكتب القيمة داخل العنوان ده. آه، التعليمة دي هي بتقول موف القيمة اللي جوه ال EAX انقلها في المكان ده اللي هو ال ASI زائد 18C. فهاجي انا هاجي اشوف ايه القيمة اللي موجودة في ال EAX اللي هي ال FB. ال FB دي اللي هي تقريبا 251 اللي هي موجودة هنا، بتتنقل في المكان ده. فانا ممكن اجي هنا واقول شو disassembler، واضغط هنا كليك يمين واقول له dissect data and structure. فين؟ dissect data and structure tools. dissect data structure dissect data and structure اهي في tools. dissect data and structure، وهيقول لك العنوان ايه.
أكيد هو العنوان ده. فأنت مثلا لا، دايسكت داتا اند ستراكشر بتشتغل بالبيز. معذرة، ال ESI دي ال ESI، يعني المفروض ان انا اخد ال ESI دي واحطها هنا مثلا يعني، واقول له structure define new structure unnamed. ماشي، سيب الحاجات دي زي ما هي واقول له اوكي. ال ال القيمة بتاعتنا كانت متسجلة في ال ASI زائد 18 سي، يعني أنا هروح عند 18 سي 18 سي 18 سي 18 سي هنا 251، اللي هي القيمة بتاعتنا دي 251 اهي. فالقيمة القصوى اللي عندها بالظبط الشريط ده هيتملي ممكن تكون 900 1000 2000 مش عارف. فأنا مثلا هروح أجرب كده وأكتب هنا 700 وأقول له أوكي، لقاها قربت تتملي. طب أكتب كده 750، أوكي، لسه ما اتملتش برضه بس لسه في حتة. لو كتبت 790، اه لا ده خلاص، ده 790 دي فاضل لها تكة كده وهتتملي. يعني ايه؟ يعني القيمة القصوى لها ممكن تكون 800 ممكن. هاجي هنا اعمل ده ستوب اند ستوب واشيله في جنب، واروح على الدايسكت داتا اند ستراكشر. ايه هي الدايسكت داتا اند ستراكشر دي؟ اصلا انا لما كتبت البيز اللي هو كان العنوان ده اللي هو كان ال ASI اللي هو كان جاي من هنا، ال ASI ده البيز اهو. انا لما كتبته هنا قال لك لو ال ASI ده انت جمعت عليه صفر هيوديك للبوينتر ده، هيبقى موجود فيه بوينتر. إيه لو أربعة هيبقى موجود في بوينتر تاني. لو تمانية، التمانية هتبقى قيمة دبل وبتساوي كذا. الفلو لو 10 هيبقى فلوت وبيساوي كذا. 14 هيبقى فلوت بيساوي واحد. 18 فلوت بيساوي كذا. كل لما تجمع عليه رقم اوفست من هنا، دي كلها كده الاوفستس، اوفست ديسكريبشن والادريس فاليو. فلو انت وصلت لما ال 18 سي اللي هي هنا دي 18 سي، هتلاقيك واقف عند القيمة المسؤولة عن البروموشن الترقية. طيب أقصى قيمة ممكن تكون فين؟ أقصى قيمة ممكن تكون موجودة في 194. يعني الأوفست 194 موجود فيه تقريبا أقصى قيمة للبروموشن. تعالوا كده نشوف هنترقى إمتى. أنا لو جيت هنا اللعبة عملت ريتيرن وأنا واقف عند 790 فيها، شوف congratulations خلاص انت حصل لك بروموشن وبقيت ليفل 2. ودول كده لما هيتضربوا برضو القيمة هنا هتزيد. طيب بتزيد اهي. طيب اروح اشوف كده في الدايسكت داتا ستراكشر، القيمة بقت 899 اللي هي دي، والألف والكابيتال بتاعتها اللي هي الأقصى قيمة بقت 1500 موجودة في 194 اهي. ارجع تاني كده، لو انا مثلا كتبت هنا 1490 وقلت اوكي، هلاقي الشريط تقريبا اتملى. ليه؟ لان انا عارف ان القيمة القصوى تقريبا هي ال1500 دي. فانا هاجي هنا مثلا واضغط باك او اترقيت. طيب لو انا رجعت اشوف كده المفروض ان انا بقيت ليفل 3. القيمة القصوى زادت هنا وبقت اهو ليفل 3. ده ممكن يكون اللي هو الرقم ده على فكرة او اللي فوق ده، انا مش عارف. بس ده كده 2500 اهو. حلو. آه لو انا مثلا جيت هنا وقمت كاتب 2490 وقتلت واحد، اتوقع ان البتاع ده هيتملى. فانا عايز اكتب كده سكريبت ينقل لي القيمة
ينقل لي ايه؟ ينقل لي القيمة اللي مكتوبة هنا بحيث ان انا لو وقت قتلت عسكري واحد البروموشن تزيد، قتلت العسكري التاني البروموشن تزيد ليفل. يبقى انا لو قتلت 5 6 يبقى انا كده خلاص وصلت ل الماكسيمم رانك، يعني ابقى اقوى جنرال. ايا كان، المهم ان ده تطبيق على الدايسكت ريتن ستراكشر. انا هنا هعمل هنا سكريبت find out what access find out what rights احنا كنا عاملينها اهي، وهاجي هنا اقول له show disassembler، وهو هنا بينقل القيمة اللي موجودة في ال AAX يحطها في المكان ده. فانا هقول له tools auto assemble template AOB injection. اوكي. هاجي هنا ابقى اقول له هو طبعا هنا عامل AOB scan module، هيروح يدور في المكان ده على الاري اوف بايت دي في المكان ده، وبعد كده يعمل الانجكت. هينزل على الانجكت هيلاقي جامب تو نيو ميم، هيجي على نيو ميم هيلاقي فيه كود، الكود ده بيقول موف اي اس اي و اي اي اكس. فانا هاجي هنا اقول له موف، حط لي في ال EAX قبل ما تتنقل هنا. انا عايز احط فيها حاجة، هحط فيها ايه بقى؟ هحط فيها البدل ما احط ال ASI زائد الرقم ده، انا هحط اقصى قيمة اللي هي ايه. لو انا هنا رحت عند الدايسكت ريتن ستراكشر اللي هي 1.9.4، يبقى انا هنقل القيمة اللي هي بتاعت 1.9.4 دي اللي متسجلة في 1.9.4، هنقل القيمة دي في ال EAX، وبعدها بثانية ال EAX هتتنقل في ال ESI زائد 1.8C اللي هي هنا، وبالتالي البروموشن هتتعمل على طول، الترقية بتاعتي هتزيد على طول. بمعنى مثلا لو انا جيت هنا وقمت رايح مغير دي ل1.9.4، فكده القيمة القصوى بتتنقل في ال EAX وبعدها تتنقل في القيمة اللي هي دي. فأنا هنا مثلا هقول له فايل assign to current sheet table. الموضوع سهل وهنقوله بعد كده أكتر من مرة كمان على الدايسكت داتا اند ستراكشر، وهنشرحه بالتفصيل إن شاء الله. هنا هضغط هنا على العلامة الصح. شوف كل شوية ما بقتل عسكري لغاية لما وصلت الليفل 7، هو أقصاها أصلا ليفل 7، وبالتالي أنا كده أقدر أستخدم دول، مش هينفع يزيدوا عن 7 طبعا. والله ممكن، يعني مثلا أنا أروح أشوف كده في ال dissect data and structure واحد، احنا كنا واقفين عند 1.8C و1.9.4. فين لا مش هينفع، هو كده خلاص وصل لأقصى قيمة ليه، مش هينفع تزيد عن 7. أنا كنت مثلا بفكر ده هيظهر هنا رقم 7، لو احنا زودناه يبقى نقدر نستخدم حاجات تانية من هنا. هنا ال4 واستخدم دول ودي، وكده يبقى احنا اقدر ان انا اضربه بالحاجات دي، اعمل له كده. الفكرة كلها دلوقتي ان احنا وصلنا للانفينيت بروموشن دي لما ضربنا عدد قليل جدا من العساكر. طبعا الطيارات بتاعته ضربتنا على طول. هعمل مثلا كده ريستارت للمهمة، ابتدي من اول خالص. او مش ريستارت، هعمل لود للمكان اللي كنا واقفين فيه. المفروض ان انا البروموشنز بتاعتي تتملي في لحظة. كل ما اقتل اي حاجة البروموشن بتزيد على طول، الشريط بيتملي في لحظة. هنا اهو في هجوم من هنا، كل عسكري من دول هيموت، هتلاقي الشريط هنا زي بروموشن. كده وصلت الليفل 7 خلاص.
او مع السبع ترقيات بتوعي اقدر اجيبهم. اقدر اجيب بهم الحاجات دي، وهنا اقدر اروح اضربه واحنا لسه اصلا بادئين اللعبة. كده يبقى وصلنا لنهاية الحلقة بتاعت النهاردة، وإن شاء الله تكونوا استفدتم من الدايسكت داتا اند ستراكشر. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.